السلام بنات، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير في احسن الاحوال. جيتكم une nouvelle vidéo جديدة على la chaîne ديالي. هاد la vidéo غادي تكون نوريكم الاجواء هنايا في الباديه، نوريكم الاجواء كيفاش كيدوز النهار ديالي وكيفاش كندوزو الايام ديالنا هنايا في الباديه. بنات، غن partager معكم كل شيء مهم. بالنسبة غادي نصور لكم المنظر هنا كيفاش داير. vraiment هنا منظر زوين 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 ديال بصح. صافي اختي، هذه العشية حنا دابا بغينا نديرو كاسكروط. غادي ن partager معكم شنو درنا في الكاسكروط، ويلا معنا. ما تنساوش انكم ديروا like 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 وت partager و مع صحابكم باش تكبر العائلة ان شاء الله، ويلا معنا. سلام، كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير في احسن الاحوال. جيت اختي ن partager معكم هذا ال vlog خفيف ظريف في البادية يا اختي، نوريكم الاجواء اللي كندوزوها هنايا اختي في الشلوح، في العروبية، البادية. اختي كل واحد شنو كيسميها، اختي كل واحد شنو كيسميوها. المهم حنا اختي كنسميوها البادية حتى العروبية اختي. المهم شوفي اختي هنا الاجواء كي دايرة. يا سلام يا اختي، الاجواء ما شاء الله، واحد البرودة واحد الجو يا اختي خطير جدا. اختي شنو نقول لكم، ما شهيتكم في هذا الجو هذا، وانما يا اختي جو زوين، الطبيعة والخضوريه يا اختي. هادشي كاع ما كنلقاهش هنايا. وصافي يا اختي، ن partager معكم ال vlog ديالي هنا يا اختي. بنتي كانت كتبكي وكنت كنسكت فيها ضروري يا اختي، هذا هو حالنا مع الدراري، ضروري اختي تسكتي فيها وتضحكي، ما قالت لك والو تصوريني وبدات كتبكي. ايوا اختي هذا ما كان. هنا غادي ن partager معكم واحد الروتين اللي خفيف ظريف وصافي. هنا اختي ماما نات كتعجن لينا مسيمنات معمرين، كنديرو اختي هنايا كاسكروط وصافي اختي. وهنايا كنوريكم هنايا كتعجن اختي العجينة ديال المسمن. الصراحة البنات المسمن ديال ماما لا يعلى عليه، واحد المسيمنات يا اختي كيجيو شهوة منهم وصافي اختي. الا بغيتو الوصفة وداكشي كتبوها لي اختي في التعاليق، وان شاء الله نقولها ليها وتوريها لنا بالتفصيل الممل. صافي اختي هنايا كتعجن العجينة وكنصور فيها. ايوا اختي هذا ما كان. هنايا درت الزرع يا اختي مع شوية ديال ال force. صافي هي راه شي البنات كدير اغلبية كدير غير الزرع، ما كيعجبهاش هي اختي ال force، ال force ماشي يعجبهاش، كدير داكشي اختي صحي وطبيعي 100%. خليكم اختي مع ال vlog وما تنساونيش باللايكات اللايكات اللايكات، واختي والتعاليق ديالكم اختي هما اللي كيخليو la vidéo باش انها تطلع. وبالنسبة للناس اللي كيتفرجوا اختي وما كيديروش like، اختي راه كنشوفكم، راني كنشوفكم اختي ما كديروش like وكتفرجوا. ايوا صافي اختي هذه هي الحشوه ديالنا. هانتوما البنات كما كتشوفوا بصيله وفليفله الوان، وشوية ديال الصدر ديال الدجاج وصافي اختي. هنا كنوريكم العنيبات ديالنا، كنقطعوا اختي العنيبات من الشجر ديال العنب الداليه يا اختي. هانتوما شوفوا اختي العنب تبارك الله ما شاء الله على العنيبات اختي، ما شهيتكم فيهم. واحد العنيبات كي دايرين غزالين، ما تلقاوش اختي بحالهم في شي بلاصة اخرى. هانتوما البنات هنايا لقيتوني كنتصور مع العنيبات. هانتوما يا اختي شوفوا اختي العنيبات وشوفوا هنا الكرموس. راه اختي اش غنقول لكم. وصافي اختي هنايا راه قرصت العجينة وها هي البنات، بدات هكا كدير الحشو وداكشي. المهم هنا راه ما كنقطع اختي التصوير وداكشي راكم عارفين. صافي اختي هانتوما البنات كما كتشوفوا ن partager معكم داكشي خفا زربا وصافي اختي. كيجي واحد المسمنات رائعين ومفشفشين من الداخل وعامرين اختي بالحشوه. اختي المسمن معمر اللي تبان فيه الحشوه داك هو المسمن معمر، ماشي ما كبينه تما لا حشوه لا والو، تقولي مسمن معمره ما يمكنش. صافي اختي هنا دزنا باش كنطيبوهم، ماشي انا ماما اختي. ايوا صافي هنا دازت اختي كطيبهم، وانا اختي كيف العادة غير شاده الكاميرا وكنصور. هانتوما البنات كدير الحشوه في الوسط. شوفوا البنات هذه هي الطريقة وما كتخرجش الحشوه نهائيا. هانتوما البنات هذه هي الطريقة ديال ماما المعتادة اختي، راه الحشوه ما كتخرجش نهائيا، ما كتخرجش كاع. هانتوما البنات كما كتشوفوا هذه هي الطريقة المعتمدة ديال ماما. وفعلا البنات راه الحشوه ما كتخرجش وكيجيو مسيمنات زويونين مربعين. داكشي اختي هانتوما شهوة منهم. وخويا يا اختي ما خلانيش نصور. شوفوا يا اختي المسيمنات، شوفوا ما شاء الله على المسيمنات، داكشي اختي رائع. وصافي اختي هنايا دزنا باش نديرو واحد الطورطه باردة يا اختي. هانتوما البنات هنايا سقيناها بالحليب، كيكة عادية يا اختي، كيكة عادية جدا. وصافي اختي كتزيدي كتسقيها بالحليب، وموراها يا اختي كديري الاخر، كديري الكريمة. صافي يا اختي هنايا كنديروا الكريمة. ايوا صافي اختي هنايا من بعد اننا كنديروا الكريمة، خلاص اختي الكريمة ما لا يعرفوها هانتوما يا البنات كما كتشوفوا درناها اختي بالمذاق ديال دانيت. وصافي اختي باش كتجي مشكلطه زوينة رائعة. وصافي اختي هنايا كنكبوا الخليط ديالنا، واختي موراها غادي نديروها في الثلاجة باش تبرد. غنزوقوها بطبيعة الحال بشوية ديال كاوكاو مهرمش. وصافي اختي هذا مكان، هذا هو الزواق اختي البريستيج وداك الشيء ما عندناش حنا عندنا اختي داك الشيء طبيعي spontané، ما فيه لا زواق لا والو اختي. ايوا صافي اختي هذا مكان، هانتوما كما كتشوفوا الكيكه ديالنا صراحة جات واحد الكيكه زوينة. وتا هي اختي الا بغيتوا الوصفة ديالها كتبوا لي في التعليق ونديرها ونصورها لكم، ما كاينش مشكل. وسمحوا لي اختي على الصوت ديال الكوكوط اختي، انا راه كنطيب العشاء داكشي علاش قبلوا عليا اختي وعلى هذا المونتاج هذا. صافي اختي هنايا كنقدوا لها الوجيه ديالها. وصافي هانتوما البنات ماما هنايا كانت كتزوق شي شوية بال fourchette. وصافي المهم اختي غير الزواق ديال الناس على قد الحال. ايوا صافي اختي هنايا غادي نديرو كاوكاو مهرمش من الفوق. وصافي اختي وغادي نديروها في الثلاجة باش تبرد حتى كتشد راسها مزيان، وغادي نبارطاجيها معكم البنات. هانتوما هنايا شوفوا كاوكاو مهرمش طحناه. وصافي اختي وزوقنا به الوجه الاعلاني ديال الكيكه. وصافي هذا ما كان اختي. نتمنى تعجبكم اختي الطورطه ديالنا، هذه ديال الطبقات اختي، ديال جوج طبقات. ايوا صافي اختي هذا ما كان. هادشي البنات جات واحد الكيكه شهوة منها زوينة فنه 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 وبنينه. هانتوما البنات فاش قطعناها هنا جينا للتيراس ديال الدار. ايوا صافي اختي هذا ما كان.